كويس. هلا بيجي موضوع حركات أول شيء عامة لمنطقة الرقبة ومنطقة الزور، اللي هي بدي شوي شوي قد ما أقدر 10 مرات، يمين شمال يمين شمال، لفوق لتحت لفوق لتحت، أحط رقبتي ولورا، عضلة الكتاف، القفص الصدري، الحجاب الحاجز، شهيق زفير شهيق زفير. نعمل بعض الحركات هذه، ساعدت شوي تشنج. ماشي، خلصت من الحركات العامة هي. هلا بدي ادخل في حركات خاصة. اول حركة بدكم تسووها لعضلات اللسان اللي هي ضرورية ان نقويها ونحركها. قبل ما تبلشوا الحركات، انتوا في البشكير تمسكوا منطقة اللسان بشكل بسيط، للأعلى للأسفل، على اليمين على الشمال. خلصنا هذا التمرين اللي هو شد للسان، وهذا حيساعد كتير. بعدين بنسكر فمنا وبنصير نحرك لساننا للأمام للجنب لليمين للشمال للأعلى للأسفل. كل هذه الحركات، كل حركة نثبت فيها 5 ثواني. يعني أحط إيدي 5 ثواني، أحط إيدي هون 5 ثواني، على الجنب احط لساني اخليه لامس الحلق لتحت، حركات دائرية بالعكس. هذا تنشيط عصبي وتقوية للعضلات. بتقوي العضلات هاي المهترئة اللي صار فيها زي السيلولايت، صارت ترد، صار فيها ضمور، فبدنا نشدها. هاي الحركات تاعت اللسان حتساعدكم. ماشي. شو كمان في عنا حركات لازم نعملها؟ حركات الفك، لأنه أمر أي واحد عنده مشكلة في الفك، مشكلة في الأسنان، عدم طبقة، مشكلة خلقية ممكن تكون، الثم ما بتبق على بعضه، الحنك ما بتبق على بعضه، في عندي مشكلة كبيرة في المفصل، هذا بيؤدي لانسدادات وبيؤدي ل الشخير. فأنا بدي أحركه. إذا بدي أحط أول شيء إيدي، ما هو هي موقعه تحت الأذن، يعني في أسفل الأذن بتحسوا لما تفتحها وتسكروا ثمكم بتحسوا إنه هذا المفصل هو اللي بتحرك. فبدي أحط وأضغط وأصير أحرك حواليه قبل ما أعمل الحركات التمارين، لأنه هاي عضلات